انت ما تستحي والله بشرفك. مالي شرف انا. هذا يدل على اخلاقه. عليكم يا خياس. واخيرا شفت شخص امريكي. How are you? اي خالي، اي how are you؟ غير من البصره. انا بروح امك وابوك، احترقت موتة. يابش حياكم، يابش حياكم، الظهر جيتوا. حبيبي انا جايك. على راسي. اي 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 اي، انت ايش رايك؟ شوف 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 الكندره، الحركه الحركه الزربه.